حياكم الله يا زبائن الاعزاء. اليوم وفرنا لكم عزبة مال قنانين نوعية بوتان، تقدر تخلي بها 6 قنانين بالسعة 450 غرام. اذا عندك قنانين هواية وما تعرف وين تخليها، فاحسن شيء تخليها على داخل عزبة خاص لها من ماركة الغافة الاماراتية، وهسه راح اشوفها قدامكم بهيج شكل مثل ما تشوفون. تخلي به 6 قنانين بوتان بقياس او بالسعة 450 غرام. السعر متروس 8000، حجم كبير، وعندنا حجم صغير واحدة 6000 بقياس 230 غرام. تخلي به 6 قنانين حجم كبير و12 قنانين حجم صغير، يعني ما شاء الله تخليها على سيارة وما ياخذ منك مساحة هواية. مناسب لجماعة كشتات واللي يحبون يسوون شاي او شواء او اي شيء اللي ببالهم. فبالنسبة للعزبة، عزبة القماش داخلي PVC يعني مطري، وهم عنده قماش خارجي خشبي او اكسفورد 600 D هيجي اسمه. فعندها هاي العدة، عدة تقسيمة للست قنانين بهي الشكل، شيء مناسب وراقي لسفر رحلاتك. وبالنسبة للقياسات، قياساتها مقبول، طول 36 سنتيم والعرض 24 سنتيم والارتفاع 16 سنتيم، وسعرها كلش مناسبة فقط 27,000. والسعر القنينات حجم كبير 8000 ومتروسة، وحجم صغير 6000 ومتروسة.